مدينة أسطورية قيل أن الجن قد بناها، دارت حولها الكثير من القصص والخرافات، ولا تزال حتى اليوم مجهولة للبشر، تقتل من يقترب منها، ومحرمة على البشر بالكامل. يقال أنها في المغرب، ويقول آخرون أنها في أوروبا، فيما ينفي البعض وجودها. مدينة النحاس المفقودة، حيث يسكن الجن. بدأت القصة في عهد الخلافة الأموية، وتحديدا في عهد الخليفة عبد الملك بن مروان، إذ وصلته قصة مدينة النحاس، وأن من بناها هم الجن المسخرون لسيدنا سليمان عليه السلام. وقيل له حينها أنها تقع في الأندلس، وما كان من الخليفة الأموي إلا أن طلب من أحد رجاله في المغرب البحث عنها واكتشافها، فأرسل مرسال إلى موسى بن نصير ليسارع لتنفيذ أوامر الخليفة، فانطلق مع الكثير من الفرسان مع العدة والعتاد والزاد الكافي لرحلتهم، ورافقه في الرحلة العديد من الأدلاء، وكله من أجل إيجاد تلك المدينة المفقودة. تروي الكتب أن ابن نصير سافر لمدة 40 يوما، سلك خلالها طريقا وعرة، حتى وجد نفسه ورجاله في أرض واسعة تكثر فيها العيون والينابيع والطيور والأشجار، وعلى مقربة منها سور ضخم لمدينة عرف حينها أنها هي مدينة النحاس، ووزع رجاله ليدوروا حول ذلك السور بهدف إيجاد المدخل لها، لكنهم وقعوا في مشقة أخرى. فأحد المجموعات غابت 6 أيام، وعندما عادوا في اليوم السابع أخبروا ابن نصير أنهم لم يصادفوا أي جنس بشري، وفي ذات الوقت لم يجدوا منفذا للدخول إليها. احتار ابن نصير واستشار من حوله، فاتفقوا أن يحفروا من أسفل السور حتى يصلوا للمدينة، وبالفعل بدأوا بالحفر، لكنهم عندما وصلوا لأساسها النحاسي بثقت المياه عليهم لتغمرهم في الحفرة، وفشلت التجربة من جديد. فأمر ابن نصير بجلب المهندسين بهدف بناء برج للقفز من السور، وبالفعل نجحوا بتشييد برج بلغ طوله 300 ذراع، لكنهم لم يصلوا لنهاية السور، فقاموا بوضع الأخشاب ليصلوا إليها، لكنهم فشلوا من جديد وتعذر عليهم الوصول للسور. هنا اتفق الجميع على أن يأتوا بسلم عظيم ويرفعوه فوق السور، وبالفعل كان لهم ما أرادوا. وبعدما وضعوا السلم قال ابن نصير: من يصعد للأعلى نمنحه هدية. فقدم أحد الفرسان وقال: إن بقيت حيا فهي لي، وإن هلكت فسلموها لأهلي. وبالفعل صعد حتى بلغ القمة، ثم بدأ بالضحك وألقى بنفسه داخل المدينة، وإذا بأصوات صياح مفزعة تخرج منها، واستمرت ل3 ليال ثم اختفت. كرر ابن نصير التجربة وحدث ذات الأمر، وتزايد الصياح والضجيج. حينها يئس ابن نصير من الوصول لسر تلك المدينة، وتأكد له أن الجن يقتلون كل من يحاول الوصول إليها، فقرر الرحيل هو ورجاله، لأنه وجدها تهلكة لهم لا أكثر. وفي مسيرهم للرحيل شاهد ألواحا ضخمة من الرخام الأبيض تحمل أسماء الأنبياء والمرسلين والعديد من الملوك والتابعين، فأمر جنوده أن يدخلوا خلف تلك الألواح، لكنهم تفاجؤوا بسيل من النمل الأسود يهاجمهم وكأنهم محاربين شجعان، ما أدى لمقتل الكثير منهم مع خيولهم، حتى وصل للوح كبير في النهاية ليتراجع النمل ويكمل من تبقى من رجاله المسير، فإذا ببحيرة كبيرة أمامهم تفاجؤوا بها، فأمر الغواصين النزول إليها، وعندما خرجوا منها كانوا يحملون جبابا مغلقة مختوم عليها بالرصاص وعليها بعض طلاسم السحر، فأمر بفتح أحدها ليخرج منها فارس من نار كان يمتطي جوادا من نار أيضا، وقال وهو يطير بعيدا: يا نبي الله لن أعود. وتكرر الأمر ذاته مع بقية الجباب. هنا قال موسى بن نصير: إنهم جن حبسهم سيدنا سليمان لأنهم تمردوا وليس لهم أن يحرروا. فأعيدت الجباب لمكانها، ورحل ابن نصير مع رجاله من المكان ليروي تلك القصة للعالم. ورغم قصة ابن نصير وشهرتها، لكن أغلب الحديث عن تلك المدينة جاء في الكتب الأموية فقط، ولم يروي عنها أو يشاهدها أحد حتى اليوم.
ويقول الكثير أنها أسطورة من الخيال ولا وجود لها على أرض الواقع، بينما تؤكد الروايات والكتب الأموية وجودها. وبين هذا وذاك يبقى الجدل قائما حول مدينة النحاس الأسطورية.